مساء النور عليكم، نتمنى تكونوا على خير يا رب. اليوم ان شاء الله غادي نبداو عندنا اول درس. هو كبدايه، يعني بصفه عامه غنخدموا لا لتر، ولكن غادي دابا نعطيكم غير سميتو اوجه التشابه، اوجه الاختلاف بين كل رساله ورساله. نبداو على بركه الله. بالنسبه للدرس ديال اليوم عنده علاقه بلا لتر ادمينستراتيف، وكنسميوها كذلك كونفونسيونيل. شنو قصدنا بكونفونسيونيل؟ كونفونسيونيل قصدنا بها هي انه كيكون واحد الاتفاق بين جوج ديال الناس، وهاد الناس ما تيكونش عندهم واحد العلاقه اسريه او علاقه شخصيه، مثلا مدير مع مدير اخر، يعني كيتفقوا على شي حاجه. داكشي فاش كتسمى كونفونسيونيل، لان حتى الاسلوب اللي كنستعملوا فيها تيكون اسلوب اللي هو ديال الخدمه، الطريقه باش كنهضروا ما تتكونش ديك الطريقه ديال صديق مع صديق. داكوغ، داكشي باش كنسميوها لتر ادمينستراتيف، وكتكون بين قوسين معنى تاعها يعني كونفونسيون، يعني واحد الاتفاق بين جوج ديال الناس. ولكن الاصل مثلا طلبنا منكم واحد لا لتر، عطينا لكم قلنا لكم شنو هو لو تيك تاعها، الا كانت هذيك لا لتر بين جوج ديال الناس اللي ما بيناتهم حتى شي علاقه، حنا غنشوفوا هادشي من بعد، كنسميوها لتر ادمينستراتيف. وكاين لو تيب الثاني اللي غتشوفوه هاد الدور ان شاء الله، لتر بيرسونيل، هي الرساله الشخصيه اللي كتكون بين جوج ديال الاصدقاء او بين افراد العائله بيناتهم. داكوغ، دابا حنا غادي نديرو هنايا، غادي نشوفوا كاينين بعض التشابه بين في التصميم. دابا حنا غنشوفوا لو بلان، التصميم بين هادي وهادي، شنو اللي تيكون هنا شنو اللي ما تيكونش هنايا، وغنشوفوا وجه التشابه، يعني لي بوين كومان، اوجه التشابه اوجه الاختلاف. اول حاجه لا لتر ادمينستراتيف، درت لكم هنا ماجيسكول ما غاديش يقلب لي الفراغ. لا لتر ادمينستراتيف بحال لا لتر بيرسونيل، داكوغ، من ناحيه لا دات اي لو ليو. هاد لا لتر ادمينستراتيف تيكون فيها دات، تيكون فيها تاريخ، كذلك هادي تيكون فيها تاريخ. هنا في لا لتر ادمينستراتيف تيكون لو ليو، يعني المكان اللي تكتبت فيه الرساله، حتى هذه كذلك تكون فيها لو ليو. داكوغ، بالنسبه لا لتر ادمينستراتيف تيكون فيها سميتو لو برينون بلس لو نون، يا اما غتلقاو لو برينون الاسم الشخصي او الاسم العائلي، يا اما كتلقاوهم معاكسين. ممكن تلقاو في الرساله الاداريه كتلقاو فيها الاسم الشخصي زائد الاسم العائلي، او العكس، الاسم العائلي الاسم الشخصي، ضروري كتلقاوهم فيها لو برينون اي لو نون ديال من ديال ليكسبيديتور، المرسل اللي غيصيفط لنا الرساله. كنلقاو لو نون اي لو برينون ديالو زائد معلومات حول هاد المرسل، شكون هو، اشنو خدمته، والعنوان ديالو ديال الدار. وغادي نكتبوا مثلا بلس لي كوردوني، لي كوردوني هما المعلومات، كوردوني دو ليكسبيديتور. داكوغ، هادشي اللي كاين بالنسبه ليكسبيديتور. هذا بالنسبه للادمينستراتيف. لا لتر بيرسونيل ما كيكونوش هاد المعلومات. لا لتر بيرسونيل كتكون فيها واحد لا فورمول دابيل، كتكون من بعد لو ليو اي لا دات، كتكون لا فورمول دابيل اللي كتكون مناش، كتكون من الاسم ديال داك الشخص اللي غنصيفطوا ليه الرساله، يعني من لو برينون ديال لو ديستيناتير، لو برينون دو ديستيناتير. هذا باش راه كلشي غادي نشوفوا، راه باغي غادي نشوفوا رسائل وغنطبقوا عليهم هادشي. برينون دو ديستيناتير يعني اسم الشخص اللي غنصيفطوا له الرساله. هنا كما كتلاحظوا كنلقاو يعني هادشي كلشي، هاد المعلومات بلوتو هاد لا بارتي ديال لو برينون ديال ليكسبيديتور المرسل اليه كتكون في الجهه اليسريه، وحتى هادي كتكون في الجهه اليسريه. داك علاش بغيت تمشي معكم هكاك. لا فورمول دابيل اللي غنستعملو في لا لتر بيرسونيل ماشي اللي كنستعملو في لا لتر ادمينستراتيف، باقي ما وصلناش ليها لحد الان، باقي ما ذكرت لكمش لا فورمول دابيل. هنا كنمشي معكم بالترتيب اشنو تيكون في الاول، اش كيتبعوا. بيان سور هنا راه لو هو الاول تيكون على لا دات، داكوغ، حنايا باش نعطيكم اوجه التشابه واوجه الاختلاف. هنايا عندنا لا فورمول دابيل اللي كتكون من لو برينون ديال لو ديستيناتير. مثلا كتلقاو مثلا كاتبين شير امي ليلى مثلا، او شير امي مثلا احمد، وكنلقاو واحد الفاصله. هاد الاسم اللي كتلقاوه هنايا ماشي اسم ديال المرسل، يعني اللي مصيفط، ماشي الاسم ديال ليكسبيديتور اللي مصيفط الرساله، لا، الاسم ديال لو ديستيناتير المرسل اليه، تلقاوه الفوق. داكوغ، هادشي بالنسبه لا لتر سميتو المعلومات اللي كيكونوا في لا لتر ادمينستراتيف. باقي ما كملناش او بيرسونيل، نضيفو عاوتاني
بالنسبه لا لتر ادمينستراتيف تيكون فيها كذلك ملي قلنا لو برينون اي لو نون دو ليكسبيديتور بلس لي كوردوني دو ليكسبيديتور، يعني المعلومات عليه. كنمشيو لا بارتي اللي في اليمين غادي نلقاو معلومات على لو ديستيناتير، يعني المرسل اليه. انا شي اخر غنكتب لكم، غادي نكتبوا غادي نلقاو مثلا لا كاليتي دو ديستيناتير، كاليتي دو ديستيناتير بلس لي كوردوني ديالو، يعني المعلومات اللي خاصه به اللي هي فيها العنوان ديالو. داكوغ. ملي كنقولوا كاليتي دو ديستيناتير ما كنلقاوش السميه ديال الشخص اللي حنا مصيفط ليه الرساله. هنا في لا لتر ادمينستراتيف ملي كنمشيو لليمين كنلقاو ان مسيو ديريكتور مثلا، ان مسيو لو كولونيل، مدام بحال هكا او دكتور مسيو بحال هكا، مسيو لو دكتور بحال هكا. ما كنلقاوش السميه ديال الشخص، نادرا فاش كنلقاوها في لا لتر ادمينستراتيف، ماشي دائما. داكشي باش لكم كاليتي، يعني بحال تنربطوها بالخدمه ديالته، شنو الخدمه اللي كيخدم، هي باش كنشيروا ليه بان مسيو لو ديريكتور، ان مسيو لو كولونيل، ان مسيو لو جينيرال. هكا كتكون لا بارتي عندها علاقه بالمرسل اليه. فوالا هاد الحد الان شاك. دابا غنعاود نشوف لا ديستيناتير. الوغ هنايا في لا لتر بيرسونيل كيف ما قلنا كيكون لو ليو لا دات لا فورمول دابيل اللي فيها اسم الشخصي ديال المرسل اليه، كتكون الفوق كمثال شيخ امي احمد ولا مون امي احمد ولا اي حاجه. عاد كنمشيو هنايا لو كور دو لا لتر، يعني جسم الرساله، كور دو لا لتر، كور دو لا لتر. هادشي بالنسبه لا لتر بيرسونيل. دابا غادي نمشيو نشوفو كذلك لا لتر ادمينستراتيف اشنو تيكون فيها. انا هنا كنمشي معكم بالترتيب، يعني ماشي كنجي كنقول لكم ما سميتو، كنشوفوا شنو اش كيسبق. من مورا لا فورمول دابيل ديال لا لتر بيرسونيل تيكون لو كور، يعني كتكون رساله اللي كيكتبها الشخص. لا سميتو بالنسبه لا لتر ادمينستراتيف اخر حاجه شفنا هي لا كاليتي دو ديستيناتير، هي اللي كنلقاو في الجنب اليمين. عاد دابا غادي نمشيو نشوفوا شنو كاين في لا لتر ادمينستراتيف من تحت. من بعد لا كاليتي دو ديستيناتير كنلقاو لوبجي. شنو هو لوبجي؟ يعني موضوع الرساله. هاد الرساله تكتبوا هنايا واحد يعني موضوع الرساله. هذيك الرساله شنو علاقتها باش؟ ماشي تا تدخل الرساله عاد كتقرا شنو فيها، ماشي بحال لا لتر بيرسونيل ملي كتكون لا فورمول دابيل كتسالي كتدخل يلا كتعرف ملي كتقرا لو كور لا لتر، يعني جسم الرساله او النص اللي صيفط لك صاحبك، كتعرف اشنو بغا منك. الوغ كو لا لتر ادمينستراتيف لا، لا لتر ادمينستراتيف ملي قبل ما تقراها كيعطيك بحال شكل العنوان ديال الرساله، شنو اللي غادي على شنو الموضوع اللي غيهضر لك فيه داخل الرساله. الوغ من بعد لوبجي عاد كنلقاو لا فورمول دابيل. داكوغ. شفتوا الفرق بيناتهم؟ هذه فيها معلومات، فيها حوايج كثار ماشي بحال لا لتر ادمينستراتيف. فورمول باردون بيرسونيل. لا فورمول دابيل ديال لا لتر ادمينستراتيف ما كتكونش بحال هذه اللي فيها السميه ديال الشخص. كتكون مثلا فيها مثلا نعطيكم مثال بحال مسيو لو ديريكتور، هكا كتكون مسيو لو ديريكتور. سمحوا لي غنكتبها هنايا وكتكون الفاصله، او نقدروا نبقاو مثلا مدام الا نتوما عارفين بان هذيك السيده اللي صيفط ليها يعني مرا ماشي راجل اتسيتيرا. داكوغ. هادو بالنسبه لا فورمول دابيل ديال لا لتر ادمينستراتيف. هنا حنا باقيين في لو كور. دابا غنبقى نكتب معكم هنايا حتى نوصلوا لكور لا لتر بحال لا لتر بيرسونيل. الوغ ابخي لا فورمول دابيل اللي هي كنلقاوها من تحت لوبجي، غادي نلقاو كور دو لا لتر. يعني حنا دابا تساوينا مع لا لتر بيرسونيل. كور دو لا لتر يعني جسم الرساله او النص المحتوى. بيان سور واحد القضيه اللي خاصكم تلاحظوا بالنسبه لو كور لا لتر ديال الرساله الاداريه ماشي بحال لو كور لا لتر ديال الرساله الشخصيه. كيفاش؟ الرساله الاداريه الاسلوب اللي كيستعمل الشخص في الرساله الاداريه هو اسلوب راقي جدا. تنقول لنا لو لونغاج سوتوني. هادشي غنشوفو ابخي. دائما اي رساله اداريه قالوا لكم شنو هو لو نيفو دو لونغ اللي استعمل فيها كتكتب لي لونغاج سوتوني. هادشي غنشوفوها، نديرو واحد الجدول كامل وهادشي كلشي غادي نصاوبوه. لا لتر بيرسونيل شخصيه، الاسلوب اللي تيكون في لو كود لا لتر تيكون اسلوب عادي على حساب
تيكون لو لونغاج كورون، يعني اسلوب ديال طريقه الكتابه كتكون بسيطه، كتكون جوج الناس كيتفاهموا، كتكون يعني كيكون جمله بسيطه ما كتكونش فيها قوه تعقيدات. او ممكن حتى هو يكون فيه لو لونغاج سوتوني، يقدر يكون الا مثلا شي واحد كتعرفو وبغيتي بحال تبي تصيفط ليه رساله زوينه، كتستعمل فيها العبارات زوينين، كتسمى لونغاج سوتوني. ولكن ما كنلقاوهاش بزاف لا ليتر بيرسونيل. فلا ليتر بيرسونيل كنقدروا نلقاو جوج ديال لي نيفو د لونغ، يا اما لو لونغاج انا دابا قلت لكم غير شفويا، يا اما لو لونغاج كورون اللي هو يا سميتو جمل بسيطه وكتحترم قواعد اللغه الفرنسيه، او لو لونغاج فاميليي. لو لونغاج فاميليي يعني كنهضر معاك صاحبي بواحد الطريقه اللي هي حتى لو لونغاج ما كيحترمش قواعد اللغه، تيكون لونغاج بين جوج الناس يعني كيتفاهموا بيناتهم به. داكوغ، دابا حنا لحد الان قلنا وصلنا لكور د لا ليتر. الوغ نمشيو لا ليتر بيرسونيل. لو كور د لا ليتر هو النص، ابخي يعني داكشي كتكتب لك صاحبك كلشي داكشي اللي بغا اللي كيعبر عليك تكتبو لك. من بعد ملي كيبغي يسد رساله تيكتب لك تيكتب لك في الاخر فورمول de politesse finale. هاد لا فورمول دو بوليتيس فينال كتكون من جوج ديال الكلمات مثلا، او كلمه بحالاش مثلا بحال اميكالمون، مثلا بحال هذه الجمله هذه ماشي جمله غير كلمه. او مثلا يقدر يكتب لك جو طومبراس مثلا تري فور. هادو ديال علاقه ديال الرساله الشخصيه اتسيتيرا بازا غنشوفوهم. داكوغ. اما الرساله لو كور لا ليتر ديالنا هنايا، هاد الرساله هادي فهاد الكور باردون اش تيكون فيه النص حتى هو بحال هكا، ولكن كتكون عباره عن فقرات اللي تيكون لو لونغاج فيها يعني رسمي، ما كيتجاوش الحدود. اول حاجه كيستعمل فو ديال لا بوليتيس، ما كنستعملوش في الرساله الشخصيه، ندير لكم بين قوسين فو ديال لا بوليتيس ديال الادب. الرساله الاداريه ما كنستعملوش فيها تو نهائيا. هنا ممكن نستعملو، انا كنستعملو تو، هنا ما كنستعملوش تو، كنستعملو فو ديال لا بوليتيس. واخا نكون كنهضروا غير مع واحد، حيت فو ماشي عندها علاقه غير بالجمع، حتى بلا شي واحد ما كتعرفوش او شي واحد كبير في المستوى كتستعمل معاه فو كاحتراما له. لو كور لا ليتر، هاد لو كور لا ليتر قبل مثالي حتى هو كيسالي بواحد لا فورمول دو بوليتيس فينال بحالها بحال لا ليتر بيرسونيل، ولكن ماشي بحالها في الحجم. فورمول دو بوليتيس فينال اللي كتكون عباره عن فقره كاملها خاصه فقط بلا فورمول دو بوليتيس فينال. انا غنعطيكم غير البدايه مثلا دون لاتونت هادي حيت ماهيش كتبها كامله هنايا، حيت باقي غنشوفوها. dans l'attente d'une réponse favorable, je vous prie d'agréer, monsieur le directeur. mes salutations مثلا les plus distinguées. les formules de politesse خصكم تحفظوهم ضروري. هادي شفتوا لاحظتوا بانها كتكون عباره عن فقره، اخر فقره في لا ليتر ادمينستراتيف اللي كتبدا من دون لاتونت. ولا دابا نشوفوا مجموعه من سميتو هادو كيتسموا لي فورمول دو بوليتيس فينال. اللي طلبوا منكم في الطابلو كتكتب لهم من القاف حتى للقاف، ماشي كتكتب بحال انايا 3 النقاط. الوغ ابخي لا فورمول دو بوليتيس فينال كنساليو باش الرساله الشخصيه كتسالي بواحد لا سيناتور. لا سيناتور شنو هي اسم ديال الشخص اللي كتب لك الرساله، ماشي هكا ماشي تيسني لك. سيناتور مثلا تكتب الشخص يعني لو برينون ديال ليكسبيديتور اللي كتكون من لو برينون دو ليكسبيديتور اللي هو المرسل اللي صيفط لك الرساله. لو برينون دو ليكسبيديتور مثلا تكتب لك مثلا علي ولا طون امي علي. داكوغ. بالنسبه لا ليتر ادمينستراتيف هي نفس الشيء، حتى هي كتسالي بلو نون ديال حتى هي فيها في الاخر سيناتور. داكوغ. ولكن لا سيناتور ديال لا ليتر ادمينستراتيف ما كتكونش فيها طون امي، مثلا كتكون فيها الاسم الاول من مثلا كتكون مثلا سميتو كيف نقولها الكنيه هي اللي كتكون مهمه. الكنيه مثلا نعطيكم انا بستاني،
انا مثلا سميتي حسنى، غادي نكتب اش وغادي نكتب كنيتي، حيت هي اللي مهمه، بوستاني. داكوغ. او ممكن تكتب ماشي مشكل، كي تكتبها كامله ماشي مشكل، هو خاصها تكون كل حاضره، يكون لو نون و لو برينون ديالك، وغتكتب حسنى بوستاني، هكا كتكتب كاملها. داكوغ. فوالا. غير واحد القضيه تلاحظوا، لا سيناتور دابا نشوفوا هادشي كلشي غنشوفوه. لا سيناتور دائما كتكتب فيها في الرساله الشخصيه الاداريه باردون، كتكتب فيها الاسم الشخصي ديالك والاسم العائلي، ولا كتقلبهم، يا اما نقولوا حسنى بوستاني او بوستاني حسنى. ولكن الطريقه باش كتكتبوا دائما الاسم الشخصي كتكتبوه الحرف الاول ماجيسكول، المباقي مينيسكول، اما الاسم العائلي كيتكتب كامل ماجيسكول. صافي، سواء في الاخر ملي كتسمي في لا سيناتور او في الاول ملي كتحط المعلومات ديالك ديال ليكسبيديتور. داكوغ. دابا غنعطيكم هادوك الكلمات اللي ما كتعرفوش نتوما، كاين اللي كيتغلطوا ليه بلوتو. مثلا شنو نبداو باش هي ما معنى لاتر administratif. Alors, lettre administrative, المعنى ديالها هي رسالة إدارية. داكوغ. lettre personnelle، المعنى ديالها رسالة شخصية. اكسبيديتور، اكسبيديتور بالمذكر والمؤنث ديالو هو اكسبيديتريس، اكسبيديتريس هذا هو المؤنث. الوغ شنو هو اكسبيديتور؟ هو المرسل الذي ارسل رساله، المرسل. والاكسبيديات سميتو حتى هي نفس الشيء غير هو مؤنث، المرسله، المرسله. داكوغ. هذا بالنسبه للاكسبيديتور تنقول اما اكسبيديتور يا اما اكسبيديتريس. الا كان دري اللي صيفط الرساله تنقولوا اكسبيديتور، الا كانت بنت هي اللي صيفط الرساله تنقولوا لها اكسبيديتريس. واللي كيتلقى الرساله كيتسمى لو ديستيناتير، ديستيناتير. الديستيناتير كنقولوا الفيمينين والماسكولين بحال بحال، هو المرسل اليه، المرسل اليه، مرسل، المرسل اليه. هادو بالنسبه لهاد الكلمات. هادو كاينه وحده اخرى اللي هي لوبجي. لوبجي ما معناها؟ هي موضوع الرساله، موضوع الرساله. وهاد لوبجي كيف ما قلت لكم ما كنلقاوش لا لاتر بيرسونيل، كنلقاو في الرساله الاداريه اللي هي لا لاتر ادمينستراتيف. لا سيناتور المعنى ديالها هو الامضاء. ملي تنقولوا الامضاء ماشي تسني، ممكن تسني فيها راه ماشي مشكل، ممكن دير لا سيناتور ديالك، ولكن الامضاء اش كيقصدوا به؟ كيقصدوا به لو نون لو برينون ديالك. هادشي بالنسبه للرساله الاداريه. اما هذه بالنسبه للاتر ادمينستراتيف. اما الرساله الشخصيه الامضاء تيكون فيها فقط عباره عن لو برينون ديالك فقط. هذه بالنسبه للرساله اللي هي شخصيه. داكوغ. نتمنى نكونوا استفدنا شويه في هذه الحصه هذه، حيت دابا عطيتكم غير اشنا هو اللي كيكون في لاتر ادمينستراتيف وشنو اللي كيكون في لاتر بيرسونيل. الحصه الماجيه ان شاء الله غنخدموا واحد لا لاتر ادمينستراتيف. داكوغ. بين ما نتوما تعرفوا تفرقوا بينهم بجوجهم، بين تفرقوا بين الناس اللي تيكتب رساله واللي كتوصلوا. ديك الساعه غنخدموا كيفاش كتمتحن، كيفاش تقدر تحط لك رساله، كيفاش اسئله تيكونوا حولها، كيفاش تيكون. صافي، نتمنى نتلاقاو ان شاء الله في حصه اخرى. الى اللقاء.